حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون إنهم إليهم لا يرجعون موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك هي أكثر سبب لشوقي اليمن هي بنتي والجهاد في سبيل الله هي الغالية اسمها أميرة. اليمن بلدة قوية لا نقيسها ولا بأي بلد لحد الآن ما احتلت اليمن أي دولة ولا احتل اليمن إن شاء الله أي دولة لأنها دولة قوية وأبية لا تخاف حد ولا تخاف الموت ولا تخاف الجوع ولا تخاف أمريكا ولا تخاف إسرائيل بس تخاف الله الواحد القهار رجالها مقاتلين شرسين أبي أحرار هل أراك سالما منعما وغانما مكرما هل أراك في علاك تبلغ السماك موطني أهل اليمن أهل إيمان وأهل حكمة بإذن الله نظل أن احنا نكون كلنا واحدة الآن اللي بيدير المعركة مش أنصار الله فقط الجيش والأمن واللجان الشعبية إن شاء الله سبحانه وتعالى الأيام القادمة ستثبت انتصار اليمنيين بقوته ولحمته وهيهات من الذلة موطني الشباب لن يكل همه أن يستقل أو يبي نستقي من الردى ولن نكون للعدى كالعبيد ذلنا المؤبد وعيشنا المنكد لا نريد بل نعيد مجدنا التاليد مجدنا وعهدنا واجب من الوفا يهزنا عزنا
يا هناك في عداك قاهرا عداك قاهرا عداك موطني. الله أكبر. الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام، الموت لآل سعود.